أنا مرشحكم وابنكم الحاج أحمد، بس أنا مو حجي. بس يلا استاذ هادي، هم حيفحصوك استاذ انتخابات. يلا مرحبا، راح اقول الثانية. براحتك استاذ براحتك. أنا مرشحكم العار أحمد. استاذ بروح لك البار استاذ، البار. البار أحمد، رشحت من أجل السياسة المحترقة. استاذ المحترفة، المحترفة استاذ. Whatever. تفضل استاذ، هذا علم استاذ، هذا علم العراق. هاي زين، دوخ، يلا. ابتسم استاذ، ابتسم، ابتسم استاذ، اقول انتخبوني. انتخبوا مرشحكم اللي راح يفوز غصبا عنكم، لان راح يشتري اصواتكم ب 75 دولار من المفوضية. استاذ بدي اروح لك جاي تحكي استاذ انتخابات، استاذ ابتسم ابتسم وقول اشياء حلوة. اشياء حلوة. استاذ هاي كاميرا استاذ، ابتسم استاذ وعرف عن نفسك استاذ. لك بابا اني فايز فايز، اني فايز فايز، من هسه محضرين الكرسي، ايش بيك انت فايز اني؟ خلص صح يخلص الاعلام، فدوى اروح لك استاذ، تفضل. انتخبوا مرشحكم احمد فوزي من اجل نصرة المظلومية بمشروع بسماية. ايش زين؟ انت تنزل دمعة استاذ. ما قدرت، حطوها فوتوشوب. براحتك استاذ، براحتك استاذ، فايز فايز.